يه يا ماما. صحتين. قلبك. صحتين من الاردن على لبنان. شو استحينا من الدستور وسط. يعطيك الف عافيه. تعبت من سكوبات. حتى بالطيارة على الاكل. شامي حضرنا هلا soon Joy Awards. ان شاء الله مترشحين لثلاث او اربع جوائز مثل كل سنه. كتر خير الله، كانت سنة مثمرة لإلي. عملت عمل كثير مهم انا والنجم تامر حسني، كسر الدنيا عربيا. عندي اغنية الدكتور غنية عن التعريف، كتر خير الله. وعملت كثير اعمال بتهون وكيفه وكثير كثير من الاعمال، فترشح الغالبية منهم على Joy Awards وانا كثير مبسوط.